السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الأول الثانوي، اليوم إن شاء الله بنراجع مع بعض الباب الأول التبرير الاستنتاجي. مراجعة سريعة كده، كم سؤال اختياري على كم سؤال صح وخطأ وسؤال مزاوجة. بقول يا جماعة أول سؤال، العبارة إذا كان A زاوية حادة فإن ميجر زاوية A 37. أي مما يلي مثال مضاد. عايز إيه يا جماعة من المضاد ده كله؟ يعني عايز إيه؟ طب هدف من السؤال يقول لي هات لي حاجة تثبت عكس الكلام ده. لو A زاوية حادة تبقى 37 بس. حد صحيح؟ طبعا لا. زاوية حادة تبقى 50 40 من 1 ل 90 أقل من 90. تمام كده؟ أبحث عن زاوية تكون حادة في الخيارات اللي عندي. 37 تمشي صح؟ لكن 90 لا، 103 لا، 180 لا. يبقى اختار الحل الأول يا جماعة عندي اللي هو زاوية كام؟ رقم ألف A ب37. تاني واحدة العبارة إذا كان A عدد حقيقي فإن A تربيع أكبر من A. أي ما يلي برضه مثال مضاد. شوف كده يا جماعة، أول واحدة لو A بسالب 2 يبقى ال A تربيع عندك تساوي 4. المربع دي طبعا تربيع شرط السالب. الأربعة أكبر من سالب 2 ده حقيقي. لو بصفر، الصفر فعلا يا جماعة مربعه صفر أكبر من أو يساوي صفر. قلت هنا يساوي، اللي عليه يساوي خليها على صحيحة، لكن من غير يساوي لا خطأ. طب بنص، لو قلنا نص تربيع النص بربع، هل الربع أكبر من النص؟ طبعا دي عبارة إيه؟ خطأ يا جماعة، وهو دي الإجابة اللي إيه؟ الصح اللي عندي. طلب مني شيء عكس اللي هو بيقوله. أي مما يلي مثال مضاد للتخمين. إذا كان إن عدد أولي فإن إن زائد واحد ليس أولي. الأول يا جماعة يعني عدد أولي، كلمة أولي يعني يكبر القسم على نفسه فقط أو على الواحد، نفسه الواحد، زي 5 13 19 2 3 7. كل ده عدد أولي. طب نجرب كده، مثلا لو إن ب5 يا جماعة يبقى إن زائد واحد ب6، الستة ليس أول. كلامه صح. إن ب3، إن زائد واحد ب4 ليس أول الأربعة يا جماعة. طب إن ب2، إن زائد واحد ب3 أولي برضه، ده أولي وده كمان أولي يا جماعة. ده اللي خيار الصح اللي عندي. جبت جملة تثبت عكس الكلام اللي هو بيقوله، خطأ كلامه. أي مما يلي عبارة خاطئة يا جماعة. المستطيل مضلع رباعي، عبارة صحيحة. قياس الزاوية القائمة 90 صحيح. العدد 3 قاسم للعدد كام؟ عدد 3 قاسم مشترك قاسم للعدد مين يا جماعة؟ 132. أقول لك هنا إمتى يكون العدد يبقى الاسم على 3؟ متى يا شباب يبقى الاسم على 3؟ إذا كان مجموع العدد يبقى الاسم على 3. يعني اجمع كده 1 زائد 2 زائد 3 هيساوي 6، يبقى الاسم على 3، إذا ده يبقى الاسم على 3. إذا دي برضه عبارة صحيحة. تمام. 9 عدد أولي، ده عبارة خطأ. طب ليه؟ التسعة يبقى الاسم على نفسه وعلى الواحد وعلى 3، إذا ليس أوليا. العبارة إذا كان زاوية A و2 زاويتين تشتركان في نقطة واحدة فإنهما متجاورتان. كلمة تجاور متجاورتان يعني يفصل بينهم خط واحد بس، ضلع واحد. يعني مثلا هنا 1 و2 متجاورتان فعلا يا جماعة، مشتركين في نفس النقطة. هنا نفس الشيء، بينهم خط واحد لهم نفس النقطة. هنا نفس النقطة يا جماعة، بس هل هم متجاورتان؟ يفصل بينهم قد إيه ده؟ لا، أكتر من زاوية، يفصل بينهم زاوية كاملة. تمام؟ يتقابل بالرأس. دي يا جماعة هتثبت عكس كلامه. يبقى أنا جبت زاويتين تشتركان في نقطة ولكنهما غير متجاورتان، هي دي. أي العبارات التالية نفيها خاطئ، نفيها عبارة خاطئة، إذا هي عبارة صحيحة. إنك اختارها يا جماعة عبارة المطلوبة تكون صحيحة. تمام كده؟ 5 ناقص 6 في 3 بتساوي 9. طبعا هنا هتبقى 5 زي ما هي، ناقص 5 في 3 بإيه؟ 5 في 3 في 6 ب 18، هيديني سالب 13. إذا دي عبارة خاطئة. هو عايز مني يا جماعة نفيها عبارة خاطئة. حينئذ يكون نفيها عبارة خاطئة يا جماعة. دي نفيها صحيح. الزاوية المستقيمة قياسها 90، لا، المستقيمة قياسها 180. إذا دي يا جماعة عبارة خاطئة. تمام كده؟ نفيها صحيح. 72 مضاعف لعدد 4. طبعا 72 اسم 4 بتساوي عندك 18. عبارة صحيحة يا جماعة. دي صحيحة، إذا نفيها عبارة إيه؟ خطأ. يبقى هي دي يا شباب، هي دي. لو حبيت أجرب الأخيرة، هنا المقام متوحد جاهز يا جماعة، هو تبقى أصلا 3 زائد 7 ب 10
على 2 على 5. إذا دي عبارة إيه؟ خاطئة، نفيها صحيح. هو عايز مني نفيها خاطئ، الوحيدة دي يا جماعة نفيها خاطئ. طبعا عندي عبارتين جبريتين بيقول لي إذا كان البي عبر عن إيه؟ اليوم الواحد 20 ساعة، طبعا دي عبارة خاطئة، يوم واحد 24. وكيو قياس الزاوية القائمة 90، القائمة فعلا 90 يا جماعة، عبارة صحيحة ترو. أي العبارات التالية خاطئة، ناخدها واحدة واحدة. دي عبارة الواء، الواء إمتى بتكون صح وإمتى خطأ يا جماعة؟ دايما الواء دايما خطأ ما عدا صح وصح. هل ده صح وصح؟ لا، ده البي خطأ أصلا، خطأ وصح تبقى خطأ، مينفعش. طب الأو يا جماعة دي إمتى تكون صح وإمتى تكون خطأ؟ دايما صح، دايما صح ما عدا خطأ وخطأ. طب أنا عندي هنا خطأ وهنا صح، إذا هي صح، متنفعش يا جماعة بقى. بي تؤدي إلى كيو، العبارة دي يا جماعة دايما صح إلا في حالة صح يؤدي إلى خطأ بس. لو عندك صح يؤدي إلى خطأ تبقى العبارة بالكامل يا جماعة خطأ، غير كده صح. طيب هنا البي، هل البي صح؟ لا، البي خطأ، إذا دي صح يا جماعة، مينفعش. طيب هنا نفي الكيو، نفي الكيو يعني إن الكيو أصلا صحيح، نفيها خطأ، يبقى خطأ يؤدي إلى خطأ يا جماعة. طبعا دي عبارة إيه؟ صحيحة. اتفقنا؟ حبات العبارة الشرطية اللي هي دي يا جماعة بتؤدي إلى كيو دايما صح في كل الأحوال ما عدا صح يؤدي إلى خطأ. إذا الخطأ يؤدي إلى خطأ، عبارة صحيحة. اختار د. بقول لي إذا كان العبارتين اللي هما بي وكيو غير صائبتين فهي العبارات التالية صائبة. يعني بقول لي يا جماعة البي خطأ وكمان الكيو خطأ. مين في دول صائب؟ بي وكيو طبعا عارفين دول يا جماعة خطأ وخطأ وخطأ. طيب خطأ أو خطأ، خطأ برضه، وده خطأ وده خطأ. هنا نفي البي تؤدي إلى كيو، البي يا جماعة قلنا إيه؟ خاطئة، طب نفيها صح، يبقى ده صح أدى إلى خطأ. بتكون عبارة يا جماعة دي بتكون عبارة خاطئة، صح أدى إلى خطأ، عبارة صحيحة. ماشي، هقول هنا أي من يا جماعة دي إيه؟ لا دي معلش ده خطأ، عشان آسف دي خطأ برضه. هجيبها لك بالتفصيل أهون. لو عندك البي وعندك الكيو وعندك بي تؤدي إلى كيو بالتفصيل. البي تي تي اف اف، الكيو دي اف دي اف. بدون تفكير شوف هنا صح يؤدي إلى خطأ أهي، صح يا جماعة دي العبارة دي صح، أعملها إيه؟ أعملها خطأ والباقي كله صح. يعني صح صح صح، خطأ صح صح، خطأ خطأ صح بقى. تمام كده؟ شوف كده الأخيرة دي نفي الكيو يعني بيكون صواب، ونفي البي بيكون صواب يا جماعة صح برضه، صح إلى صح بتبقى العبارة إيه؟ صحيحة. اختار ده هي العبارة الصح يا شباب، هي العبارة الأدق. طيب شوف رقم 9 كده، بقول لي في الجدول المقابل أوجد قيمة إكس وواي يا شباب، إكس وواي. هنكمل بس الجدول. لاحظ عندك هنا إيه؟ بي وهنا كيو، في عمود ناقص اللي هو نفي البي يا جماعة، مطلوب نفي البي، انفي البي، البي أهي انفيها، هتبقى هنا اف اف تي تي. تمام، هتعامل مع مين؟ هتعامل مع العمود اللي هو الأول اللي أنا عامله والكيو ده بس. الواء امتى تكون صح وامتى خطأ؟ الواء دايما خطأ ما عدا صح وصح. طب هنا أنا عايز الإكس يا شباب، خطأ وخطأ تبقى خطأ. تمام كده؟ طب صح وصح يبقى صح، يبقى إكس بإف واي بتي اللي هي رقم بي. رقم 10 بيقول لي العبارة الشرطية يا شباب هي إذا كان مجموع قياسية زاويتين 90 فإنهما متتامتان، أوجد المعكوس. أقول لك سريعا كده العبارة الشرطية ماشية إزاي يا شباب، اللي هي العكس والمعكوس سريعا. العبارة نفسها العبارة اللي هي بي تؤدي إلى كيو، دي العبارة. طيب العكس بيجي إزاي؟ إيه، بدل أخلي النفي الفرد نتيجة ونتيجة فرد، يبقى الكيو تؤدي إلى بي. طب المعكوس انفي العبارة نفسها، نفي البي يؤدي إلى نفي الكيو. طب المعاكس الإيجابي انفي العكس، يعني نفي الكيو
يؤدي إلى نفي البي. طلب مني يا جماعة، طلب مني المعكوس اللي هو معكوس أهو، نفي العبارة نفسها، نفي العبارة الشرطية. مش عبارة تقول لي إذا كان مجموع قياسية زاويتين 90، إذا هي أقولها إيه؟ إذا كان مجموع قياسية زاويتين ليس 90، لا يساوي 90 يا جماعة. فين الكلام ده؟ عندك في بي والسي، فإنهما غير متتمتان أهي، يبقى هي بي صح، بي هي الصح. واضح كده؟ 11 بيقول لي حل السؤال ده يا جماعة، طبعا هو جايب الناقص بالغلط. أقول لك السؤال بيقول إيه من الأصل. طبعا الكلام ده كله غلط. خلاص السؤال نفسه ولا خطأ؟ بيقول لي السؤال يا جماعة إذا كان إكس تربيع بتساوي 4، فإن إكس بتساوي 2. أوجد المعاكس الإيجابي. أوجد المعاكس الإيجابي. تمام كده؟ تبقى المعاكس الإيجابي بيقول إزاي؟ المعاكس الإيجابي اللي هو نفي الكيو يؤدي إلى نفي البي. تمام كده؟ اللي هو في الأصل انفي العبارة الأصلية وبدلها، أو بدلها ثم أعكسها. بقول هنا إيه؟ بدل، يبقى أقول هنا إذا كان إكس لا تساوي 2 فإن إكس تربيع لا تساوي 4. بدلت ونفيت في نفس الوقت. إذا كان إكس لا تساوي 2 فإن إكس يا جماعة إيه؟ إكس تربيع لا تساوي 4 اللي هي ألف، إجابة صحيحة. تمام كده؟ شكل المجاور إذا كان إيه؟ بيقول لك أي العبارات التالية لها قيم الصواب. عبارة AB تساوي BC. طبعا طول AB مسافة قطعة مستقيمة يا جماعة تساوي BC. ال AB أهو يا شباب، AB بيساوي ال BC. تلاحظ ده مثلث متساوي الساقين، إذا زاويتي القاعدة متطابقة من غير ما تشوف الخيارات خالص أهو. إذا زاوية A تساوي زاوية C أهي أول واحدة يا جماعة، هو الخيار. ولما تلاقي عندك مثلث متساوي الساقين ده يساوي ده، يبقى زاويتي القاعدة متطابقة. اللي بعده بيقول أي العبارات التالية ترمز لعكس العبارة يا جماعة. عكس العبارة بدل بس. بي تؤدي إلى كيو، إذا عكسها كيو تؤدي إلى بي، كيو تؤدي إلى بي. الشكل المجاور قال لي إن A بمستقيم ما قيمة إكس. طالما ده مستقيم يا شباب يبقى الزاوية ده قياسها كلها على بعضها 180، مش منها 120، يبقى لنا كام؟ 60. صح 60. أي نقط يمر بهم مستقيم واحد؟ المسلمة الأولى يا جماعة عندنا المسلمات، اتفقنا أي نقطتين يمر بهم إيه؟ مستقيم واحد. استقرت على مستقيمين فإنهما يتقاطعان في إيه؟ هذا مستقيم قطع مستقيم تاني في نقطة، ما هي محتاجة يعني. استقرت على مستقيمان فإنهما يتقاطعان في نقطة. السؤال 17 بيقول لك إذا تقاطع مستويان فإنهما يتقاطعان فين؟ طبعا عارفين في خط مستقيم، خط مستقيم يا جماعة. شكل المجاور ركز في الكلام، إن الغلط بيجي من الألفاظ يا شباب. تغلط بس غلطة كده لو تاخد بالك. AM تطابق MB. فين ال AM؟ أهي من AM، المسافة دي كده يا شباب تطابق MB. جميل. قال لي AM ب5، المسافة دي ب5. طب إيه المطلوب؟ ركز في المطلوب. قال لي AB كلها أهي يا شباب 14، نختار 14. في الشكل المقابل إذا كان قياس زاوية 3 بتساوي 2x وقياس زاوية 4 بتساوي 2x زائد 60، فما قياس زاوية 3 يا جماعة. خلي بالك هنا مش طلب منك x، طلب منك بس زاوية كاملة على بعضها. أحاول أجيب علاقة بين زاوية 3 وزاوية 4. تلاحظ هما الاتنين مع بعض متجاورتين هم على مستقيم، يعني قياس زاوية كلها ب100 وإيه و80. يعني هقول له ميجر زاوية 3 زائد ميجر زاوية 4 بتساوي 180. أهم شيء تكون علاقة صح. التلاتة بتساوي كام بالتعويض؟ بتساوي 2x زائد 4 2x زائد 60 بتساوي 180. أجمع يا جماعة 2x و 2x يبقى عندك 4x. ودي طرفين 60 الطرف التاني 180 ناقص 60 ب120. لما أقسم الطرفين على 4 يبقى x بتساوي كام عندك؟ x بتساوي 30. جبت x، أنا كده ما جبتش الزاوية لسه، جبت x بس. طب الزاوية تساوي كام؟ 3 أهي 3. شوفها كده 2x، أحط مكان الx 30 يبقى 2 ضرب 30 هتساوي 60 يا جماعة. يبقى دي ب60، زاوية 3 اهي ب60، إذا طبعا ده 120. أختار 60.
بقول لي هنا اكمل. اذا كان الزاويتان 1 و2 متتمتان، اتفقنا قبل كده يا جماعه متتمتان يعني مجموع قياسهما كام؟ 90 درجه، لكن متكاملتان مجموعهم 180. ادي اهي معناها 90 درجه. الاولى ب 40 يبقى الثانيه كام؟ الثانيه 50. 40 زائد 50 90. هنا قيمه اكس يا جماعه، خلي بالكم مش طالب مني زاويه، طالب مني اكس، قيمه اكس. تلاحظ الشكل المقابل الزاويتين ده هم متقاربين بالراس يكونوا متطابقتان، يعني 3 اكس بتساوي 60. اقسم الطرفين على 3 يبقى اكس هتساوي كام؟ 20. جبنا اكس. اركز في السؤال، هو عايز مني ايه؟ هل عايز مني قيمه اكس ولا عايز مني قيمه زاويه؟ عشان ما نغلطش يا جماعه في الاجابه. اعطي مثال مضاد نبين المميزات. طبعا يا جماعه ممكن اجيب اكتر من مثال. المثال المضاد ده يعني ايه مثال مضاد؟ اولا يعني ايه مثال مضاد؟ يعني اجيب له عباره تثبت عكس كلامه، شيء يثبت عكس كلامه يا جماعه. ممكن كلامه يكون صح بس وليس دائما، احيانا بس. بقول لك اهو اول واحده، اذا كان ان حقيقي فان ان تربيع اكبر من ان. كان نسال اذا كان بخيارات. طب لو قلنا مثلا يا جماعه ان بتساوي مثلا 2 مثلا، ان تربيع بكام؟ ان تربيع ب4. فعلا ان تربيع 4 بقول 2. طيب لو قلنا مثلا ان بتساوي نص، يبقى ان تربيع بتساوي كام؟ ربع. هل الربع اكبر من النص؟ طبعا لا، يبقى الحل الصح يا جماعه. اقول له في الحل الصح ان بتساوي ربع. اذا كان جي كي بتساوي كي ال، لاحظ الكي موجوده هنا وموجوده هنا كي، فان كي منتصف. فعلا يا جماعه لو عندك خط مسام كده اهو، هنا الجي وهنا ال وفي النص مين؟ الكي. يبقى جي كي هتساوي الكلام ده. بس الحاله دي بس فقط؟ لا. بقول لي منتصف كي منتصف جي ال، اجيب حاجه تثبت عكس الكلام ده. ارسم نفس الرسمه دي بس بشكل غير مستقيم. يعني ممكن اعمله مثلا كده، واحده كده واحده كده. هنا هتقول له الجي وهنا ال وهنا الكي، بحيث دي تساوي دي. كده الكي اصبحت مش في النص يا جماعه، كده الكي ليست في النص. اذا كان ان عدد حقيقي فان سالب ان سالب. لو ان مثلا يا جماعه ان بتساوي 4 مثلا، فان سالب ان بتساوي سالب 4. ده كلام صحيح، بس في كل الحالات اجيب له حاله تثبت عكس الكلام ده. ليه ايه؟ لو ان مثلا نفسها بتساوي سالب 4، ده الحل. لو جيت تجيب تقول له سالب ان هتساوي سالب 4، يعني بتساوي موجب 4، اصبحت موجب. جبت حاجه تثبت عكس كلامه. تمام كده؟ اذا كان الزاويتين دي ودي بي سي تطابق اي بي اي، تلاحظ ان البي في المنتصف، البي موجوده هنا وموجوده هنا، فان زاويه اي بي اي تطابق زاويه هم تقام بالراس. خلاص. طيب هي فعلا لو جيت ترسمها كده اهو، هنا ال A، هنا ال B، هنا E، هنا هيبقى الدي مثلا، هنا السي. يا جماعة زاوية A B E تقابل زاوية D B C، ده حقيقة. بس هل في كده الحالة دي بس فقط؟ لا، أجيب له حالة بتكون فيها زاوية A B E تطابق زاوية D B C وليس متقام بالرأس. الرسمة الشهيرة يا جماعة المعروفة تكونوا عارفينها، عاملة كده. قول له مثلا ولتكن هنا ال A، هنا ال B طبعا مشتركة، وهنا ال E A B، الزاوية دي بتطابق الزاوية دي يا جماعة اللي هي ال D B C. هل تطبق قبضة بالرأس؟ لا طبعا، ما تطبقش بالرأس يا جماعة. إذا جبنا حل تاني، أو في حل تاني كمان أجيب له زاويتين كده، أدي زاوية وأدي زاوية، مش أي مشكلة، دي تطبق دي. سمي دي A B E وسمي دي D B C فقط. ده مثال صح وده صح. قول لي أكمل الجدول التالي. طبعا الجدول يا جماعة الصواب والخطأ. البي والكيو قال لي هنا ايه؟ نفي بي او نفي كيو. ركز في الكلام، لازم اجيب نفي بي يا جماعه، لازم اجيب البي اللي هي تي. اقول له هنا اف نفي التي دايما اف، ونفي الاف تي. طالب مني ايه؟ نفي البي او الكيو. يعني هتعمل العمود ده والعمود ده قبل اي شيء. الاو امتى تكون صح وامتى خطا؟ الاو دايما صح ما عدا خطا. اشوف هنا يا جماعه فين خطا وخطا. اهي دي خطا وخطا، اكتبها خطا والباقي صح وانت مغمض.
اللي بعد كده يا جماعه في اسئله صح وخطا، ولكن في اسئله منها كتير في الباب الثاني، هنخليها شرح الباب الثاني ان شاء الله. نشرح بس من الاسئله الموجوده فين؟ في الباب الاول فقط. شوف مثلا رقم واحد، اذا قطع، لا واحد مش تبعها خالص. رقم اثنين يا جماعه، اذا كان ام من منتصف اي بي فان اي ام لا تطابق ام بي. طبعا دي عباره خاطئه. لو عندك اهو قلنا اي ام يا جماعه اهو بتطابق ام بي. لو ام في المنتصف اذا دي تساوي دي. طبيعي دي عباره ايه؟ خاطئه. تمام كده. إذا علم المستقيم ونقطة البقاء عليه يا شباب فإنه يوجد أكثر من مستقيم يمر بتلك النقطة يوازي المستقيم المعروف. يعني لو عندك مستقيم أهو، هذا مستقيم ونقطة، هيمر كم مستقيم هنا يوازي المستقيم ده يا شباب؟ طبعا واحد بس. بقول لك هنا أكثر من مستقيم، يبقى عبارة خطأ. طيب اللي بعده 9، الزاويتان مستقيمان بالرأس متطابقتان. عبارة صحيحة. إذا كان الزاويتين يا جماعة متجاورتين على مستقيم فإنهما إيه؟ متكاملتان. طبعا دي برضه عبارة صحيحة يا شباب. كده متكامل مجموعهم 180 درجة، صح. كده الصورة رقم 10. سؤال 14 بيقول لي المسلمة عبارة تعطي وصفا لعلاقة أساسية بين المفاهيم الهندسية وتقبل على إنها إيه صحيحة دون برهان. طبعا دي عبارة يا جماعة صح. ده حاجات تحفظها. الفرق بين المسلمة والنظرية إن المسلمة بديهة تعرف على إنها صحيحة يا جماعة، خلاص مش محتاجة برهان. إنما النظرية محتاجة برهان يمكن يثبت بعد فترة بطلانها. إذا العبارة دي عبارة صح. سؤال يا جماعة التوصيل برضه سؤال مهم جدا. جاب لي هنا 6 عبارات اهون. ولا واحد بيقول لي اول واحده ايه؟ عباره مركبه ناتجه عن ربط عبارتين او اكثر باستعمال رابط و. طبعا عارفين الواء اللي هو الوصل. ووصل يا جماعه عندك في دال اهي، يبقى اقول له رقم واحد دي احفظها دال. العبارات التي لها قيم الصواب نفسه دي طبعا عبارات متكافئه. ليها زي مين مثلا يا جماعه؟ زي العباره الشرطيه والمعاكس الايجابي، او زي المعكوس والعكس متكافئان. يعني ايه برضه متكافئان؟ لو العباره الشرطيه صح تلاقي المعكس الاجابه صح، والعكس بالعكس. طيب 3 بيقول لك هو عباره تفيد معنى مضاد. طبعا مضاد ما بتقولش معكوس، لا، مضاد يا شباب معناها نفي. نفي الكلام ده. هنشوف ايه عباره ايه؟ نفي العباره هي واحد. دعي خالد الى حفل عشاء وقد حضر جميع المدعوين الحفل. اذا حضر خالد الحفل تبرير ايه؟ يا اما استنتاجي او استقرائي. امتى استنتاجي يا شباب؟ امتى استقرائي؟ استنتاجي لما يكون مبني على قواعد وقوانين فعلا، تمام كده. لكن استقرائي لما يكون على تجربه، ممكن يحصل ممكن ما يحصلش. هو هنا بيقول لك حضر جميع المدعوين وخالد مدعو، اذا هو حضر فعلا. ده استنتاجي يا شباب. الف قواعد اهي. طب الثانيه، لاحظ خالد ان جاره يسقي اشجار حديقته كل يوم جمعه، واليوم هو الجمعه، استنتج ان جاره سوف يسقي اشجار الحديقه. طبعا ده استقرائي. ليه؟ ممكن صاحب جاره ده ما يسقيش الزرع، ممكن يحصل له اي ظرف، تمام كده. اذا ده تبرير استقرائي. طبعا استقرائي مش جيم هو موجود جيم، لان ممكن يحصل او ممكن ما يحصلش. عباره مركبه ناتجه عن ربط عبارتين او اكثر بالرابط او. طبعا او اللي هو الفصل يا جماعه اللي هي رقم كام؟ رقم باء. تمام. والسلام عليكم ورحمه الله.